لقد استأثرت مقاصد واشنطن من الحملة العسكرية الراهنة بمعظم الاهتمام، لأن مختلف الشواهد تدل على أن ما يجري في الشرق الأوسط الآن يشكل منعطفا مهما في تاريخ العالم. غير أن الدور الإسرائيلي ترك بصماته في هذه الحملة في كل مراحلها، ولعلي لا أبالغ إذا قلت أن تلك الأطماع يراد لها أن ترشح منطقتنا أيضا للدخول فيما يمكن أن نسميه بالعصر الإسرائيلي. العلاقة بين الأصوليين الإنجيليين في الولايات المتحدة وبين إسرائيل وثيقة للغاية كما هو مشهور، إذ تذكر السيدة الأمريكية جريس هاسل في كتابها النبوءة والسياسة أن سيدة بروتستانتية اشترت منزلا في واشنطن بمبلغ $500,000، واختارت له أن يكون مقابلا للسفارة الإسرائيلية. وإلى هذا المنزل يتوجه عديد من الإنجيليين من ذوي المناصب الرفيعة في الحكومة الأمريكية للصلاة من أجل إسرائيل على مدار الساعة، وهم في صلواتهم يتوجهون بأبصارهم وقبلتهم ناحية السفارة الإسرائيلية على الرصيف المقابل من الشارع، ويدعون الرب لأن يحفظ إسرائيل وينصرها، وأن يقرب اليوم الذي يختفي فيه كل أثر للفلسطينيين فوق أرض الميعاد. وأضافت المؤلفة أنها حين راجعت أسماء المسؤولين الأمريكيين في سجل زيارات المنزل، فوجئت بأن الرئيس رونالد ريغان على رأسهم. كما قال كينين أحد أبرز القيادات الصهيونية الأمريكية في كتابه خط الدفاع الإسرائيلي، أن الكنيسة الإنجيلية احتضنت الفكرة الصهيونية قبل هرتزل بقرون، وأن الفكرة كانت أنشودة مسيحية قبل أن تصبح حركة سياسية يهودية. ومن المهم أيضا أن نعرف أن الدعوة إلى توطين اليهود في فلسطين واعتبارها أرضا بلا شعب كانت ضمن مشروع قدمه اللورد بالميرستون وزير خارجية بريطانيا الأسبق إلى مؤتمر عقد في لندن عام 1840. وكان بالميرتون أحد الذين يعتقدون أن عودة اليهود إلى فلسطين شرط لتحقيق المجيء الثاني للمسيح، وأن مساعدة اليهود لتحقيق تلك الغاية أمر يريده الرب، لأنه يعجل بمجيء المسيح الذي يحمل معه الخلاص والسلام، وهو تصور استخلصه البروتستانت. ويرصد كثير من المؤرخين كيف أعطى المهاجرون الأوائل أبناءهم أسماء عبرانية مثل إبراهام وسارة، كما أطلقوا على مستوطناتهم أسماء عبرانية مثل حبرون وكنعان. وفرضوا تعليم اللغة العبرية في مدارسهم وجامعاتهم، حتى إن أول دكتوراه منحتها جامعة هارفرد في عام 1642 كانت بعنوان العبرانية هي اللغة الأم، وأول كتاب صدر في أمريكا كان سفر المزامير. والطريف في هذا الصدد أن النائب الديمقراطي جيمس موران حين أتته الجرأة وقال إن الولايات المتحدة خططت لغزو العراق بسبب تحريض وضغط العناصر اليهودية النافذة، فإنه تعرض لعاصفة من الانتقادات وصفت تصريحاته بأنها مروعة. ورغم أن جيمس موران اعتذر عما بدر منه، إلا أن القوى الصهيونية المفترسة لم ترحمه ولم تقبل اعتذاره، وأصرت على مطالبته بالاستقالة. ويقول الرئيس كارتر أمام الكنيسة الإسرائيلي: إن علاقة أمريكا بإسرائيل أكثر من علاقة خاصة، لأنها علاقة متأصلة في وجدان وأخلاق وديانة ومعتقدات الشعب الأمريكي نفسه. وقد وضح كارتر الأمر أكثر في حفل أقامته على شرفه جامعة تل أبيب، حيث ذكر أنه باعتباره نصرانيا مؤمنا، فإنه يؤمن أيضا أن هناك أمرا إلهيا بإنشاء دولة إسرائيل. لقد كان كارتر مثالا للرئيس الملتزم بالصلاة في الكنيسة كل أحد، وكان عضوا في أكبر كنائس بلدته. أما ريغن فقد قال في أحد خطبه موجها كلامه إلى بعض اليهود الأمريكيين: حينما أتطلع إلى نبوءاتكم القديمة في العهد القديم وإلى العلامات المنبئة بمعركة نهاية العالم، أجد نفسي متسائلا عما إذا كنا نحن الجيل الذي سيرى ذلك لاحقا. لقد عبر الكاتب اليهودي الأمريكي جون بيتر عن واقع أمريكا عندما قال: إن الرؤساء الأمريكيين ومعاونيهم ينحنون أمام الصهاينة كما ينحني العابد أمام قبر مقدس. وكما يعرف الجميع أن الحرب الراهنة أمريكية إسرائيلية،
لكن من الواضح أن الإشارة إلى تأثير العناصر الصهيونية على السياسة الأمريكية يعد من المحرمات، لأنه يكشف المستور ويفضح ما يجري في داخل المطبخ السياسي الأمريكي. فحين أعلن ترامب على الملأ أن الحرب لها 3 أهداف: إسقاط النظام الإيراني، وإعادة رسم خريطة الشرق الأوسط، وإغلاق ملف القضية الفلسطينية. في 2002 نشرت صحيفة هآرتس الإسرائيلية تقريرا عن ترتيبات إعداد صورة الشرق الأوسط الجديد، ذكرت فيه أن 2 من اليهود اشتركا في رسم معالم تلك الصورة، وهما ريتشارد بيرل ودوغلاس فيث. وقد كان ضمن الفريق الذي كلف بمساعدة بنيامين نتنياهو حين تولى رئاسة الحكومة في إسرائيل لأول مرة عام 1996. وقبل أيام قليلة من بدء الحرب على العراق، وصل إلى تل أبيب الجنرال تشارلز سامبسون لكي يكون ضابط الاتصال والتنسيق بين القيادة العسكرية الأمريكية ورئاسة الأركان في الجيش الإسرائيلي في صدد الحملة على العراق، التي لم يعلن بعد شيء عن كيفية وطبيعة المساهمة الإسرائيلية فيها. أما موعد بدء العمليات العسكرية فقد أعلن أن إسرائيل أخطرت به قبل ساعات قليلة من إطلاق الصواريخ الأمريكية، وفي ذلك كله دلالة على الحضور الإسرائيلي في مختلف مراحل الغزو. وجاء في خطاب ألقاه شاؤول موفاز وزير الدفاع الإسرائيلي في القدس أمام مؤتمر رؤساء المنظمات اليهودية: إن لنا مصلحة كبرى في إعادة تشكيل الشرق الأوسط. وتبعه رئيس جهاز الموساد السابق أفرايم هاليفي في خطاب ألقاه في ميونخ، إذ قال أن آثار الصدمة التي ستهز العراق ستكون واسعة الشمول بحيث تصيب طهران ودمشق. وكما قالت صحيفة نيويورك تايمز نقلا عن مراسلها في إسرائيل هذا الأسبوع: ما إن يتم التخلص من خامنئي حتى تنهار أحجار الدومينو.